صباح الخير عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، صحة فطوركم وصحة رمضانكم. جيتكم بوصفه جديدة كما راكم تشوفوا، المثوم العاصمي على اصوله. نبداو على بركة الله في المقادير مع بعضنا. نحتاجو لهنايا اللحم تاع الغنمي، تقدري تستخدمي حتى تاع البقري. عندنا حميصه تكون مرنخه، عندنا ال viande hachée والبصله والثوم. البصله لازم تكون حبه كبيرة. les épices عندنا ملح وفلفل كحل وعود تاع قرفه برك، عندنا مغرف تاع مسمن، ونكملوا بالزيت. نبداو على بركة الله. نحطوا المسمن تاعنا ونزيدوا عليه 2 مغارف تاع زيت ولا 3 كبار. لهنا نحطوا حتى يذوبوا، نحطوا اللحم تاعنا ونقليوه مليح، لازم حتى يحمر. دوك نشوفوا مع بعضنا، شوفوا معايا كيفاه يحمر لنا كي شغل راح نقليوه. voilà، لازم حتى يطلق هذيك البنه تاع القليان باه نروحو نكملوا les étapes الاخرين. voilà، شوفوا معايا كيفاه راه ولا لنا. نروحو نحطو البصله تاعنا والثوم. لهنا قلت لكم نستخدموا une quantité هكا باش تثقل لنا المرقه تاعنا. نزيدو نخليوهم مع اللحم يتقلاو مليح. السر تاع البنه تاعو لازم تكون في التقليه مليح مليح خلاص. ونروحو نضيفو les épices تاعنا كيما قلت لكم، نحتاجو غير ملح وفلفل كحل وعود تاع القرفه. هذا مكان نخليوهم يتقلاو مليح حتى يتنكهوا بنة بعضاهم، ومن بعد نمرقو بالماء سخون كيما راكم تشوفوا. voilà، نكملو مع بعضنا الطريقة تاع المثوم تاعنا. لهنا نضيفو الحميصه تاعنا، الحميصه تكون مرنخه يا البنات. نجيبو ال viande hachée تاعنا، نديرو له حتى هو سنينات تاع ثوم، ونديرو له فلفل كحل، شوية تاع الملح، ونبداو نخدمو فيه مع بعضهم. voilà كما راكم تشوفوا نخدموهم هكا مليح ونكوروهم كويرات قدر اللي يحبوا يزيدوا فيه المعدنوس، اللي تحب تزيد فيه ثاني البيض، هذا راجع لكم واختياري. لكن انا لهنا استخدمته على الطريقة تاع بكري. نخليو حتى يدخل لهم الطياب، تقولي طابو تقريبا بنسبة 70% اللحم والحميصه تاعنا، ونروحو نضيفو هذاك ال viande hachée تاعنا يكمل معاهم غير مع الاخر، لانه ال viande hachée كما نعرفو سهل للطياب. نخليوهم يطيبوا حتى تثقل المرقه، وكما راكم تشوفوا هذه هي القوام تاعها اللي نتحصلوا عليه. voilà، لهنايا شوفوا معايا في صحن التقديم هايل وبنتو بزاف مليحة. ننصحكم انكم تجربوه وديروه وصفه رمضانيه. تلاقاو في فيديو واحد اخر مع وصفه جديدة. صحة رمضانكم وخليتكم لهنا مع الصور، شوفوا معايا كيفاه جا هايل. تلاقاو في فيديو واحد اخر مع وصفه جديدة من وصفات رمضانيه. سلام.